صيف بكربلاء انتهى، انتهى الصيف بكربلاء. هاي fruit، شنو الاطعمة الموجودة عندكم؟ تفاح اخضر، كيوي، raspberry، مانجا، لوتس، pistachio، فراوله، موز، نوتيلا، اوريو، بوظة عربيه، نوتيلا وموز، جوز الهند، برتقال ليمون، ليمون blue، قهوة عربيه، non fruit، mix توت، كوكتيل فواكه، بطيخ، موز dragon fruit، ريد بول فراوله. اريد اجرب الازبري بس محتار يا طعم، شلون تساعدني؟ حبيبي لا تحتار، هاي تيستات تقدر تجرب كل الاطعام. زين، هاي التستات مجانيه؟ مجانية. هذا اكثر item مطلوب عند هاي fruit، البوظه العربي. قول بسم الله. صراحة رهيب، وهذا اشهر ازبري بالوكالة اللي هو pistachio. صراحة هذا اكثر شيء عجبني بالوكاله، طعم مالته كلش رهيب. هاي خمس نكهات انصحكم تجربوها بوكالة هاي fruit. اول نكهة اللي هي المانجا و blueberry، وهاي الفراولة، وهذا ال pistachio، واخير واحد الاوريو. هاي fruit هي وكالة عراقية عنوانها كربلاء، حي الحسين، مجاور مطعم جمار.